مين فينا ما بيحبش قعدة البحر والسما الصافية؟ بس الفرق اللي بيني وبين أي حد إني باجي للبحر أشتكيله همي الوحيد اللي بيطبطب عليا بأمواجه، وبحس لما بكون غضبانة إنه كمان بيغضب علشاني، الوحيد اللي في الدنيا ممكن يكون فعلا حاسس بيا. عشت حياة قاسية جدا، الحاجة الوحيدة اللي كانت بتهون عليا اللي أنا فيه هو البحر. معنى ان انا اجي وافضفض معاه وساعات كمان بيحللي مشاكلي، هو ده اللي كان بيريح بالي وبيروق اعصابي. هحكي لكم قصتي، بس قبل ما احكي بدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وكمان ما تنساش الاعجاب بالفيديو ومشاركة القصة مع اصحابك، وكمان سيبلي تعليق علشان اعرف رأيك في القصة ايه. انا ريم، عندي 28 سنة. قصتي ابتدت لما مات بابا، وماتت معاه كل حاجة حلوة. من بعد وفاته والدنيا اتقلبت رأسا على عقب، بمعنى أصح حياتي اختلفت 360 درجة، من الأحسن للأوحش بكتير جدا. عشت أيام أصعب ما فيها بعده عني. بابايا كان أبويا وصاحبي وكل حاجة في الدنيا. عايزة أقول لكم إن أنا بابا كان عنده جيم، صالة للألعاب الرياضية، كانت كبيرة وكانت هي بتدخل لنا دخل كويس لحد ما. وطبعا بعد بابا ما مات ما لقيناش حد يدير الجيم ده، فساعتها ماما عملت اعلان طلبت فيه مدرب. الاعلان جاب لنا كذا واحد، بس ماما استقرت على واحد فيهم لان كان السي في بتاعه كويس جدا. بصراحة انا ما كنتش مرتاحه له ابدا، شكله وهيئته وطريقته واسلوبه. في الحقيقة كان نفسي امسك عليه اي غلطة. ماما كانت موافقة جدا عليه وكانت مقتنعة جدا بيه، خصوصا انه كان بيدخلها دخل كويس جدا. وبصراحة الجيم اشتغل جدا في وجوده، خصوصا ان كان مدرب كويس. بس انا كنت من كل وقت والتاني اروح اراقبه، نفسي امسك عليه غلطة اخلي ماما تمشيه. بس الحقيقة اني ما كنتش بعرف امسك عليه حاجة. ساعتها كان بيجي يحاسب ماما كل يوم في البيت، وكان بيديها الإيراد، وكان بيطلع مصروفات الشغل، وكله تمام. ماما كانت مرتاحة له جدا، على الرغم ان انا كنت ياما بحذرها منه وبقول لها الراجل ده شكله مش سهل ابدا. كذا مرة تقولي يا بنتي حرام عليكي اللي انتي بتقوليه ده، الراجل من ساعة ما شفناه ما شفناش منه غير كل خير، بالعكس ده كمان الإيراد زاد. وعدت الأيام والشهور كمان، والأمور ماشية على ما يرام. وفي يوم من الأيام كنت قاعدة بذاكر، على دخلة ماما عليا ولقيتها بتقولي عاوزة أتكلم معاكي يا ريم شوية. قلت لها اتفضلي يا ماما. لقيتها بتقولي دلوقتي انتي عارفة ان أبوكي مر على موته حوالي 9 شهور، واحنا عايشين لوحدنا ومحتاجين راجل معانا. قلت لها انا ما بفكرش في الجواز. قالت لي يا حبيبتي ومين قالك ان انتي بتفكري في الجواز، او حتى اصلا ان انا عاوزه اجوزك، انتي لسه صغيره. قلت لها امال ايه يا ماما؟ قالت لي انا اللي هتجوز. قلت لها ازاي ومين اللي هتتجوزيه؟ لقيتها بتقولي هتجوز رفعت، وسواء رضيتي او رفضتي فان شاء الله الجوازه هتتم، فاحسن لك ان انتي توافقي ويبقى الموضوع عن اقتناع. ما بقتش مصدقه من الكلام اللي هي بتقوله. معقوله ده بابا ما عداش عليه غير 9 شهور بس؟ هو انتي كنتي بتمثلي عليا لما كنتي بتعيطي عليه؟ ساعتها معرفش ايه اللي جرالي بعد ما سابتني وخرجت، بقيت عمالة اعيط، واخدت بعضي وطلعت اجري، رحت على البحر علشان خاطر اقعد احكيله واشتكيله. للأسف ماليش اي حد، ولا صحاب ولا خالات ولا عمات، ولا اي حد احكيله همي. لما قعدت واشتكيت للبحر حسيت ان موجه غضبان علشاني، حسيت ان الموجة بتطلع بره علشان تطبطب عليا، حسيت انه بيقولي ما تخافيش انت مش لوحدك. علشان كده كان كل ما يحصل لي اي حاجة اجري على البحر واقعد احكيله على الحاجات اللي ما اقدرش اقولها لاي بشر. واقول ايه؟ اقول امي اللي راحت اتجوزت واحد اصغر منها في السن، ولا اقول ان هي ما استنتش حتى لما بابا يكمل 2 ولا 3 سنين؟ كانت حياتهم كويسة جدا في الاول زي اي 2 لسه متجوزين. كان طبعا لسه الحب في اوله، وما كانتش بانت لسه النوايا السيئة. وبعد مرور فترة الدنيا اتشقلبت، المعاملة اتغيرت، كانوا كل يوم الاتنين في مشاكل،
وطبعا ماما كانت بتغير عليه جدا، تقريبا كده كانت بتحبه، على الرغم ان هو كان شخص مقرف جدا. مش ده الانسان ابدا اللي ممكن يكون مريح لواحدة ست. معرفش ليه رغم طفولتي الا اني كنت شايفاه على حقيقته. كنت شايفاه انه انسان انتهازي، وانه كان داخل على طمع، عايز يسرق فلوسنا وياخد الجيم وياخد كل حاجة حوالينا. وإلا كان إيه اللي هيخليه يتجوز واحدة ست أكبر منه وكمان معاها بنت، إلا علشان المصلحة مش أكتر من كده. ساعتها ولما اتملك من كل حاجة طلب من أمي إن هي تعمل له توكيل عام علشان هو ما يبقاش زي جوز الست. المهم إن أمي عملت له كل اللي هو عاوزه، وبعد منها شفنا واحد تاني خالص. رغم كل الشجارات اللي كانت بينهم بس كان عمره ما مد ايده عليها. بقت كل حاجة بالضرب وبالإهانة، ما بيخليهاش حتى تتكلم ولا تاخد نفسها. بقى كل يوم يرجع نص الليل وهو سكران ومش شايف قدامه. مش عارفة ازاي واحد رياضي وبيتعاطى الحاجات ديت. ما استغربتش عنه اي حاجة لان كان شكله اصلا باين عليه، بس ساعتها خفت منه جدا واترعبت في جلدي، وكنت خايفة يعمل فيا اي حاجة. وكنت دايما قاعدة مع ماما في الأوضة بتاعتها وما كنتش بقعد في أوضتي ابدا. وفي يوم دخلت لقيت ماما تعبانة جدا، بكلمها كتير وما بتردش عليا. اول مرة اكلمها وما تردش كده، بقيت اقول لها يا ماما اصحي يا حبيبتي، انا هجيب لك الدكتور. بحط ايدي على جسمها لقيته سخن مولع. اتصلت بالدكتور وقلت له الحقني يا دكتور، تعالى شوف ماما بسرعة، مش عارفة مالها وحرارتها عالية جدا. ساعتها قال لي ان انا اقعد اعمل لها كمادات وكاتب لها على ادوية، وقال لي راحة تامة وما تعرضيهاش لاي زعل. فعلا عملت كل اللي الدكتور قال عليه، وبعد 4 ايام بالظبط ماما فاقت وبقت كويسة والحمد لله. قامت على رجليها من اول وجديد، بس اول ما قامت حست ان هي كانت في غيبوبة وان كانت لازم تفوق منها. اول حاجة طلبتها من رفعت ان هو يطلقها ويرجع لها كل املاكها، بس ساعتها هو رفض وقال لها عاجبك على كده تعيشي، مش عاجبك مع السلامة. وخلاص ماما استسلمت للامر الواقع وعشنا مع بعض. وفي يوم من الايام لقيناه داخل علينا وزي عوايده سكران وبيقول لها ان هو هيجوزني لابن اخته. ساعتها معرفش ايه اللي جرالي، بقيت عماله بعيط بهستيريا. ساعتها ماما لما اتعصبت عليه وقالت له مالكش دعوه ببنتي، قال لها خلاص انتوا الاتنين هرميكوا بره في الشارع، يا اما تتجوزي حمدي يا اما هتترمي في الشارع رمية الكلاب. قبلت طبعا بالامر الواقع علشان امي ما تترميش في الشارع، ما هي مش حمل بهدله، وانا كمان احنا ملناش حتة ولا لنا مكان. والحقيقة ان حمدي اللي كان بيقول عليه ده كان شخص غير مسؤول، شاب مدمن مخدرات وعاطل وما عندوش ولا شغلة ولا مشغلة، وعايش بس بياخد مصروفه من امه. وكان خلاص الامر لله من قبل ومن بعد واتجوزته. والحقيقة ان امه كانت عاملاني خدامة في البيت مش اكتر من كده، بكنس وانضف وتقولي اعملي ده وخلي ده وسوي ده، وطول النهار تقعد تتأمر عليا وتشتمني بأبشع الألفاظ. وكانت دايما بتشتمني بأمي وتقولي إن أخويا خد أمك بس وهي كبيرة وعجوزة علشان خاطر ياخد فلوسكم، وكانت دايما بتحرق دمي. وفي يوم من الأيام وفي وسط غضبي خدت بعضي ورحت على المكان اللي بحبه. رحت عند صاحبي اللي ما خلصوش أبدا يمشيني وأنا مكسورة الخاطر. وساعتها أوحالي البحر فكرة، فعلا فكرة جهنمية ازاي كانت تايهة عن بالي. فعلا قلت أنا ايه اللي يخليني أعيش الوضع ده كله؟ ما أنا ممكن أبلغ عنهم هما الاتنين يتحبسوا ويبقى أنا كمان خلصت أنا وماما، وخصوصا إنها ندمت جدا إن هي اتجوزته. روحت وقلت أنا هتقبل أي كلام هتقوله الست اللي اسمها حماتي لحد ما نفذ الخطة اللي هعملها. وزي ما توقعت أول ما شافتني حماتي ادتني شتيمة مش عايزة أقول لكم عاملة ازاي. وساعتها خدت بعضها ومشيت، قالت لي إن هي رايحة مشوار. نسيت أقول لكم إن أنا وأنا راجعة من على البحر رحت على اسم الشرطة. ربنا وعدني بشرطي ابن حلال، حكيت له قصتي كلها من أولها لآخرها. وساعتها قال لي خدي رقم التليفون وكلميني أول ما تلاقي الوضع عندكم في البيت مش مظبوط. وفعلا عملت زي ما هو قال لي بالظبط.
أول ما روحت عملت نفسي نايمة. دخل حمدي بيكلمني وعايزني أقوم أخدم عليه هو وأصحابه، بس الحقيقة إني مردتش عليه. عملت نفسي إن أنا نايمة في سابع نومة، وطلعت بره سمعتهم وهم قاعدين بيشربوا وكلهم خمرانين للآخر. ساعتها دخلت على أوضتي بسرعة وخدت رقم التليفون بتاع الشرطي واتصلت عليه وقلت له كل اللي انت عاوزه هتيجي تلاقيه موجود. ساعتها قال لي خلاص اقفلي وخدي بعضك وامشي انت دلوقتي. خرجت من الشقة بتاعتي وطلعت على السلم بتاعي من فوق وقلت اقف اشوف ايه اللي بيحصل. وفعلا الشرطة جت ومسكتهم كلهم متلبسين، وطبعا كان معاهم حاجات تانية إلى جانب الخمور، علشان كده عملوا لهم قضية تجارة مخدرات. بس ساعتها لما جت حماتي بعديها ولقيتني قاعدة في الشقة وسألتني ايه اللي حصل، قلت لها على اللي حصل بالظبط. ساعتها عملت حاجة ما كنتش أتوقعها. ولحد هنا خلص الجزء الأول، وإن شاء الله لو لقيت تفاعل كتير على القصة هنزل لكم الجزء التاني بكرة الظهر إن شاء الله. أما لو لقيت إن التفاعل بسيط صدقوني هنزلها بكرة في نفس الميعاد بتاع النهاردة. وعايزة أقول لكم إنك مش هتخسر أي حاجة لو عملت لايك واشتراك للقناة وتفعيل الجرس. صدقني أنت الكسبان. مع السلامة.